مكتوب عليه room 101. تمام، الغرفة 101. طب ايه الغرفة 101؟ تعرف الناس دي مثقفه، والله العظيم مثقفين. الجمهور ديال الرجاء مثقفين واعرين، سمع شنو ما يصير بالصدفه، سمع شي يقولوا عليه. اورويل اسمها 1984، فيها الغرفة 101، هي غرفة للتعذيب. مثقفة، والله العظيم مثقفين. في رواية شهيرة للكاتب جورج اورويل اسمها 1984، فيها الغرفة 101، هي غرفة للتعذيب بيتم وضع فيها الانسان ومع ما يخاف منه. كانت الفكرة بمنتهى البساطه: انت يا وداد خاف مني، انت يا وداد رغم ان انت معاك البطولات الاكتر انا كسبانك 45 مره، انت كسبني 40 مره. يا ايوب يا كعبي رجليك مش شايلاك. ناضي يا دواد، يكون عشقاش الراجل، يكون عشق الراجل كيدوي هذا. انظر، واو واو واو، هو اللي قال لك قبيلة الكوكب. شوف هذا عادل صعصع، عادل صعصع. حنا كنهضروا على ايام الحلاوه، الجوج هي جوج. شوف ليا هذا جيرفيرسون، هذا كان لعب في الوداد واحد الوقيته، ما تعقلوش عليه تا هو. او ديال تطوان، ديال تطوان شنو سميتو؟ ندياي وقيله. بلال هري الكوكو، بلال هري الكوكو، ها هو بلال هري الكوكو القوي هذا. والله حتى بلال هري الكوكو ديال السي جواب قال لي مصوروني لا حل ولا دربو، حيت ما كانش النقل، ما عارفين واش كيلعب. بابا ناتيرا دياي كان كيجيب بركمان l'entraînement. بابا ناتيرا دياي ما تعقلوش عليه، كان هداف ومشى للمصري البورسعيدي، مشى لمصر انذاك. واو واو. ايوب لاما كان كيتير كوفرات، واحد النهار طلع يتير كوفرا وما يماركو اللي مابقاش من تما كيتيرهم. رضا الرياحي، اوه اسطورة مارادونا، والله حتى مارادونا اقسم به احسن من مارادونا. ما كنهضرش لك انا زعما على مارادونا ولا احسن. مارادونا كان قال لهم انا رضا الرياحي عمري مشيت في حاله، قال ما عمري مشيت في حاله، اقسم بالله العظيم. تا شنو هو رضا؟ شو رجلين، شو رجلين عنده بحال كلشي بحال اليمنية بجوج يعطيك بين باس. اللهم بارك اخويا. دازت كورة كارل ماكس داني. نعاود لكم قصتي مع كارل ماكس داني الدراري. واحد النهار مشيت تفرجت في جديدة ضد الحسيمه وهي تربح جديدة ب2-0، ماركا كارل ماكس داني، ماركا واحد البيت، بقى غادي مع وحده كارديز ويدور ويباكي دخلت وضرب بيت بالراس. انا ملي مشيت للدار وانا بغيت نلعب بشي دراوه قايد جنوب افريقيا في ماتش في برونيف، وانا بغيت ندير بحال كارل ماكس، كنت باقي صغير راس خاوي. هنا راه ماركا على الراجا، شو على الراجا يا نمي، شو ماركا، شو كارل ماكس كان مشى للنادي الافريقي. دازت كورة، دازت البطولة، دازت البطولة. هو غوميز، شو غوميز، شو غوميز، شو فين باقي تلقى دابا بحال غوميز كون يصبغوا شعرهم ما بالصفر اللعابه. الياس خويا وحبيبي وما عمرني غادي نتساب انا وياه، وما كاين لاش اصلا شي حاجة بحال هكا، فهمت؟ كنكونوا الدراري ضاحكين بحال دابا هي هذيك النهاريات كنت هارب به وطحنا، قال لي انا راه عندي دريوش دراري دارنا دريوش، ما كنعرف انا بنادم. شنو اللي شفتو في البلان؟ الله ينعل اصل امك الكلب. جود القحباشي اجي يا ود الباغي، اجي باغي تصيفطنا في هاد رمضان هذا، ينعل اصل امك الكلب. مصيفط ليا واحد تما ما عرفتش كيكمي ما عرفتش، الله ينعل اصل امك الكلب. وشكون هذاك ود الكلب اللي تمينا للفوق مسخ اللي ولدك؟ انا ود الباغي هذا، والله الا ود القلعة هذا، اقسم بالله لا ود القلعة، سمعنا ود القلعة. قحبه ما عرفتش كنا خازنين عاد بها فوتوشوب راه باينة، وشنا غنتسناو. شوف وشي حاجة حنا غنطلعوا نعاودوا ناكدوا نبينوها. انا ملي كتكون حاجة فوتوشوب راه فوتوشوب، راه هاد سمارت فورت اللي خرج راه كنقول لكم خرج على الشبيبة، ما خرجش علينا حنا، خرج على مفبرك للغاية كاع، ماشي راه باين. ملي كيكون فوتوشوب باين راه باين، ما غتهضرش تقول بنادم فوتوشوب بصايبه. وشوفوا ذباب الكتروني هو اللي خدام على داكشي باش توصل.